النيابه عن المجتمع المدني تاع الشلف اللي يعني دائما حاضر بكثره ودائما يعني يلبي الدعوه، ماشي غير لما يجونا ضيوف ولا. انا هذا عندي سنه راني في ولايه الشلف، يعني في المجتمع المدني، راني جديده في المجتمع المدني، لكن كل ما تكون محاضره ولا تكون يعني دعوه خاصه بالمجتمع المدني، المجتمع المدني الشلفي نقول عامه يحاضر. وهذا الشيء فكرت فيه، ما حبيتش نزعجكم ونقول لكم باللي باش ادي الواجب، لان انا واحده منكم وانتم معايا. بغيت نقدم يعني شهادات تقدير وعرفان للناس اللي جاونا هادو وعطاو يومين من وقتهم، يعني كاين مسؤوليات اللي كبيره راهم في انتظارهم الا ابوا جاو. وكان عندي لقاء اللي خلاهم جاو ولقاوني بشي ناس انا ما نعرفهمش مالغري هما ولاد بلادي ما عرفتهمش. ديت معلومات من عندهم ما شاء الله. واش نقول لك، يعني انا جد سعيده بهذا اللقاء، وان شاء الله ما يكونش اخر مره، لان دار البيئه معودتنا المديره بلا ما نقولوها. يعني انا عرفت البيئه بالسيده الكريمه الفاضله مدام ميمون. كاين مفاجاه كذلك لاصغر صحافي اللي يعني بديت المشوار تاعي في المجتمع المدني، دائما يجي رغم العراقيل اللي رانا احنا كمجتمع مدني نتلقاوها مع وسائل الاعلام، لان وسائل الاعلام ديفوا يعني درنا تظاهرات ماشي غير الجمعيه تاعي، يعني عده الجمعيات يكون ناقص. لماذا؟ كما كنت تقول نتايا على البيئه، السلامه المروريه. انا درت السلامه المروريه لان راهم يوميا عائلات راهم يروحوا ضحايا ما تكونش حاضره، رغم ان القناه الجزائريه او القناه الاولى دائما على اتصال معايا في الفيسبوك تاعي على النشاط، ويقولوا لي سي با فري كاين جمعيه راهي في الشلف تنشط هكذا، رغم ان كاين زملاء نتاوعي راهم ينشطوا اكثر مني. ما نقولش انا عندي سنه فقط. لهذا قررنا باش نديروا بالواجب تاع ناس الشلف كما قال المغني والشاعر تاعنا رابح درياسه اللي ربي يشافيه، اللي يدهم الشلف، يقصد ناس الشلف ما ينهاش. هذا هو سيدي الكريم، سيدتي المحترمه، بالنيابه عن الضيوف اللي جاونا البارح. انا قدمنا اليوم مع الشيخ قدم الاسماء تاع الشهادات. على كل حال حتى هذا موفين. واش بغينا نقولوه يعني كتبناه. جابنا اللي قال يروح واللي يكتب يبقى ذكرى. معليش على كل حال نقراو واش كتبنا. نحن جد سعداء بمشاركتنا في الايام التاسيسيه 26/27/10/2014 بدار البيئه بالشلف والمنظمه من طرف المعهد الوطني للتنميه التحليليه، والتي كانت فوق المستوى من ناحيه التنظيم والتخطيط ومحتوى النشاطات والمعروضات والمعلومات المبنيه على دراسه واقعيه تعكس مدى الاحساس بالخطر والاهتمام للهيئات البيئيه واستراتيجيه الدوله الجزائريه في مواكبه الدول المتقدمه في هذا المجال لانقاذ امنا الارض. ولذا نتقدم نحن اعضاء جمعيه الكليه لحكومه البيئه بشلف واعضاء جمعيه شباب وحواء المستقبل بشلف الى السيده بهذه الشهاده، يعني تقدير وعرفان الى السيده معالي وزاره التهيئه والعمران والبيئه، والسيد مدير المعهد الوطني للتكوينات البيئيه، والسيده مديره البيئه لولايه الشلف، والسيده رئيسه مشروع دار البيئه بشلف، والذين التمسنا منهم حسن النيه والاراده القويه للنهوض وتقييد هذا القطاع من خلال معاملتنا معهم في عده مناسبات. كما نشكر الممثلين عن وزاره التهيئه والعمرانيه والبيئه والمؤطرين المعهد الوطني الذين جعلوا كل ما في وسعهم لتسهيل المعلومات وتقديمها باحترافيه. للمشاركين الذين كانوا من جميع المستويات وجميع الشرائح. النقطة الأولى متعلقة بالأمن الغذائي للجزائر. نتمنى من الإخوة ورؤساء الجمعيات كل من يهتم بالبيئة أن يهتم بهذا الشيء. هو التعدي على الأراضي الفلاحية. هذه النقطة الأولى. الأراضي الفلاحية اللي هي مصدر الغذاء، مصدر البطاطا. إذا كان البطاطا وصلت 10,000 ولا 20,000 كيلو ما نزاكلش، لأن الأراضي الفلاحية تنتهك حرمتها. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، سمعت الشيخ الشعراوي في حديث الله يقول
نفس نفس ونفس ونفيس. واحد امي قطعوا عليه الماء، كي زعل في الماء ما صابش يقول للبلديه، قال لهم الحمد لله اللي ما شارك، يعني الحمد لله اللي ما راكمش تصرفوا بالهواء، تسرقوا الهواء للناس، وكان راه كاع فالنفس هو الهواء، والنفس هي الانسان، والنفيس هو الهواء يعني الغالي. يعني ممكن الواحد يكون 3 ثواني 3 سكوند 3 مينوت بدون هواء يموت. احنا راه نشوفوا الناس اللي قاعد في دارك تضحك بالدخان تاع بلاستيك، الدخان، الهواء، يعني الحرق. نتمنى خاصه الاخت مديريه البيئه، يعني لو كان يكون في تشريع في هذا المجال ولا حاجه اللي تمنع حرق يعني البلاستيك والبنو. شكرا. بالنسبة عندي اقتراح معاهم للوزارة إن شاء الله المالية. أنايا ثم المؤسسة بازت على الطب وعلى المجتمع المدني وعلى المجتمع ككل، لكن كاين فئة في المجتمع الجزائري يعني حتى في الدول المتقدمة هي المدمنين على المخدرات. أنا سبق لي ودرت يعني شاب عمره 27 سنة منذ 16 سنة هو يتناول المخدرات، وديناه للمستشفى في فرانس ليدا. الحمد لله عنده 3 سنين ملي حبس المخدرات، وعطيت له الفضل يعود الى رئيس دائرة المرصاد، اعطاني بيبينيير وراه خدام فيها. ولينا نروحوا للجزائر العاصمه نجيبوا الورد ولا نجيبوا لي بلانط، راني نجي ندي غير منا. لأنه تلقيت بلي هذا المدمن اللي كان راح يدير شوفوا انهيار عصبي، صافي يحوس لنا لو كالم وراه يخدم تما ونجح. نطلب باش حتى لهذ الجمعيات اللي عندهم هذا الاختصاص يعني في المدمنين باش يديروا لنا كونفونسيون مع التكوين تاعهم، لان هذا المدمن ما زالش مدمن. هذا الظروف الاجتماعيه هي اللي خلاته يوصل لهذيك المرحله. هذا الحقيقي لي مونغوليان اللي مساكين لما يتوفاو الوالدين تاعهم ما كاش يخدم عليهم، مي لما نديروا التكوين والدوله راهي تعطي له لونساج ولونشان وراه يخدم على روحه، صافي رانا نقصنا على ميزانيه التضامن. ما كاش عنده يكا باللي معاق 100% باسكو عنده خدمه وعنده يخدم على روحه. هذه امانه ونعطيها لكم في السؤال. نعم ربي يخليكم، شكرا لك الله يخليكم. ومن بعد نجي تحتو ميطال تكليمين وداك الاخر تهم مساكن لي غيدو لي 2%. عندك بابي سيمون الاخر اغرو اليمونتير ميكانيك و اوتر. عندك كومبوزيسيون دي ديشي بين اجي بون نورمالمون في شاك فامي على حسب لا موين نلقاو باللي 72%. وهذا سي ان بوان فور ديالنا اذا استغليناها. دونك بدا نقول لكم على سي ان بوان فور باسكو علاش ماتيير اورغانيك 72 ماتيير اورغانيك اللي حاجه اللي تتحلل صافي، حاجه اللي غادي نقضيو عليها. ما تقوليش ما فاتيش ايماجيني نحيو هذا 72 نغطيوها هكذا واش يبقى لنا كيلكو شيف. هادو اللي من داك عندنا بلاستيك بابي فار دي شي ريسيكلابل اللي عباك حنايا في الجزائر والبرانسيب حنا اللي كان جات عندنا ثقافه تاع ريسيكلاج اللي ما يكونش كاع لنا ديشي نغطيها. علاش ندير لكم ستاتيستيك؟ تقول لي زعما كومبوزيسيون دي ديشي داك كي نجيو نشوفوا لي ديشي نلقاو اللي ما عندناش ما كاش. ان شاء الله اذا ان شاء الله تعمم الثقافه هذه نتمناو استغلنا عليه هذوك نستغلوه لي دو والله اكزاكتومون. لا كنستغلوا برك لي ماتيير اورغانيك. انا رايحين كما نقول لك نقضيو على مشكل كبير. نحن نديكم بالامريك كما قلت لكم هذا واحد من عندي نديكم 10 مينوت برك ايوا باش نشوفوا كيفاش المراه قدرت انها تنقص الكونتيتي دو ديشي تاعها انيو. بون نعطيكم انا تاع في ان موا شحال تخرج دي ديشي. وي بون نروحوا لو نومبر تاع 75%. وهذا لو نومبر تاع كي ريبريزونت لي ديشي ménagers par rapport au volume global تاع لي ديشي. عندنا لي 75% صافي حنا جينيرالمون لي ديشي تاعنا كاع يجوا من الديور،
ما عندناش حنا مشكل كبير تاع جميع خاصة فحال الديور، حنا عندنا مشكل الديور مشكل. عندك 18545 بوان نوار هما لي بوان نوار شتو كيما حنا نلقاو زعما نديرو في كارتي واش نلقاو لي كوبا هنايا نلقاو حناكم لا كوبا اللي داروها شحال تلقاها مرميه هنا هذوما لي بوان نوار. عندنا بون en 2009 هذه en 2009 باسكو حتى ام زعما داروا لنا اكتواليزاسيون دي دوني زدت بوان نوار باسكو نقصوا بارابور واش كانوا قبل بكري دارنا شغلين ملي ما كانش هذا لي باك تلقى بارتو الناس ترمي بارتو. بون on a sur non صغير يا ربي مشي en 2009 en 2012 18545 dont 14751 ont été traités l'équivalent à 61%. نروحوا لا بروفيسيون دو روسيكا في الجزائر حنا كاين طابلو جدا مشروع انك تراعي المنطقه اللي راك تحكي عليها. تروح باغ اكزومبل حنا لي جون تاع لي غروند فيل ملي نزيد هو في البيطون 30 سنه او ديفيسيل باش تلحق له يفهم شنو عندها الشجره ولا يحافظ عليها سي فري سي رياليتي. بالك يقول لي راك شغل تيكزاجير ما خصش سي رياليتي. اللي عايش 40 50 سنه في البيطون ما عندوش لا نونسيون هذيك تاع حاجه فات حاجه هايليك انفيرونمونتال حاجه. دونك يكون عمليه تحسيس تكون صعيبه بارابور اللي كينجيو دي فيل انتيريور هنايا وين كاين فلاحه وين كاين لا فيردور وحدها بلا ما يتوشي الوا كاين شجور كاين خضره كاين هاد الامور. اذا كل هاد الامور مهمه اللي سبقت بها كتقنيات بسيطه باش كل وقت ما يسمحش نزيدو نديباي البيش ولكن مهم جدا نراعوا خصائص المنطقه خصائص البيئيه الاجتماعيه الاقتصاديه الحاله تاع المحيط اللي عايشين فيه. بون نزيدو نفتحوا برك نشرحوا التربيه البيئيه، الميدان اللي حنا عاملين فيه ولا المنهاج اللي حنا ننتهجوه باش نحققوا هذه الحملات التحسيسيه ولا هذه الحملات التنظيف ولا اي مشروع دائما ننتهج ما يسمى اليوم بالتربيه البيئيه. عرفوا بانه موضوع جديد او منهاج تربوي عالمي بمساق عليه الامم المتحده ومختلف الهيئات العالميه وبدا في سنه 79 اول ندوه تعملت في ستوكهولم اللي قررت باش تكون كاين التربيه البيئيه كمنهاج تربوي يجب تدريسه وتعليمه للمجتمع من خلال مؤسسات تربويه. وحنا بدا عندنا هذه فكره كاينه على بالهم كاين على بالهم لازم نقول لهم حنا بدا عندنا في سنه 2002 كان انعقاد اول بروتوكول اتفاق بين وزاره الاقليم والبيئه ووزاره التربيه الوطنيه. البروتوكول هذا ينص على تنصيب النوادي الخضراء في مؤسسات تربويه بادوارها ثلاثه. حنا بعد ما تجربنا 2002 2005 6 7 8 المعهد الوطني اصبح بطريقه نقولوا مباشره ولا غير مباشره كمشرف عام على مناهج التربيه البيئيه على المستوى الوطني. اوكي دونك المعهد الوطني كان له تجارب اخرى وين بروتوكول تعمل بوزاره التربيه ووزاره البيئه. حنا قلنا بان الطفل ما يتواجدش فقط في المدرسه، يتواجد في دار الشباب، يتواجد في الحي، يتواجد في الكشافه الاسلاميه، يتواجد في الشارع بصفه عامه. دونك عممنا الفكره وين نصبنا نوادي خضراء وحتى انتم لكم الحق في تنصيب نوادي خضراء عبر دار البيئه باسكو الممثل تاع الرسمي هو دار البيئه. تنصيب نوادي خضراء يعني تقدر تقول بلا حدود في اي مرفق عمومي تقدر يكون عندك تنصيب نوادي خضراء حتى في لجنه الحي. حنا نصبنا في لجان الحي، نصبنا في مدارس قرانيه، في مساجد، في مستشفيات وين اطفال المستشفى تاع العالم مثلا الفكره تاع جاردان ثيرابيوتيك جات ابري انستالاسيون دو كليفال وين هاد لي زوبيطال كاين لي زوبيطال وين لي زونفو يقعدوا 6 موا 8 موا لي اوسبيتاليزي ما يخرجش. دونك تديه انت ديروا دي طرافومانيات ديروا سيكلاج تخرجوا للجاردان يغرس ديجا عندك حسنه معرفيه بزاف كبيره هذه الاولى. دوزيام راح تخرجوا من هذاك النمط هذاك لا شومبر ولا الموسيقى وراح ترفع عليه وراح تعطي له معلومات. بيان سور حنا دائما في التربيه البيئيه ننتهجوا ما يسمى بالتقديم. حنا كمنشطين لازم علينا نقدموا